السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نجاوبوا عليه فيه ان شاء الله على هذا السؤال ديال واحد الدري. هذا faux compte هضر معايا في انستغرام. parasite، طريقة العمل على الأعياد والمناسبات بمنافسة قليلة وشكرا. مع الياجورة بطبيعة الحال. ال mindset ديال الياجورة مهمة، نهضروا عليها في شي فيديو ان شاء الله من بعد. donc اللي بغى يحط شي سؤال يخلي لنا الياجورة في ال comments. ان شاء الله الا عجبكم تكونوا déjà جيت شفتوا ال reel، راه جاوبت على هذا ال plan هذا في ال reel، غتكونوا شفتوا ال reel. هنا هذا الفيديو قررت انا ندير لكم les étapes step by step ونشرح داك الحوايج اللي خصهم يتشرحوا، حيت راه واخا المعلومة كتكون، واخا الريلات ديالي، by the way، خليو اسئلة تما غادي تجاوب عليهم في ريلات. الا عجبكم دوك الريلات نزيدو منهم ونديروا فيديوهات بحال هكا ان شاء الله في يوتيوب مرة مره. على كل حاجه، بطبيعة الحال راه كاين بزاف ما يتقال. غادي نبدا بال National Today، ال site اللي وريتكم في ال reel. كتمشي كتدخل لهاد National Today، كيعطيك جميع الاعياد وال upcoming holidays اللي كاينين في ميريكان: 24 سبتمبر، 22 22، 25. so حنا هنا كنمشيو لل holiday. تقدر تسيرشي بشي نوع ديال بهادشي كامل. انا كنت ذكرت لكم هاد الثلاثة ديال الحوايج، علاش ال awareness تيكون فيه البيع، اي حاجة عندها علاقة بالثقافه، اي حاجة كتكون مثلا national day. so انا هادو غنسيرشي بهم، وتقدروا تخدموا حتى على ال animals، على اي حاجة في هادشي هذا. بطبيعة الحال التيرات الكبار تقدروا تخدموا على هادشي: October holiday، November، December. so حنا مثلا ك tier 10، ديما كنهضر مع tier 10، ما عندوش ال ads، خصو يقلب على l'opportunité فين يدخل، يكون فيها مثلا نديرو control F. الى بنت لكم مثلا كان زراب ولا شي plan، حاولوا تقولوا لي في ال comment. غنبدا مثلا ب national وغنشوفوا شنو غيطلع لي هنا. 292 في ال results. نقدر نبدا من التحت انا. طلع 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 طلع، ها هي National Puppy Mill Survive Day، national كدا. الا ما فهمتيش، بطبيعة الحال راه كتدخل كتقلب على National Love People Day. so هنا الهدف هو انك كتشوف وكتدخل تقلب، تاخذ لك الوقت بطبيعة الحال. انت tier 10، عندك upload في النهار، مثلا بان لك هذا، شنو هو هذا؟ هذا عنده علاقة بال culture، نسيرشيو بال culture ونشوف. بحال دابا مثلا هذا، هادو راه ما مقلبش عليهم، يعني Police Remembrance Day. يعني تقدر تلقى resource في امازون، تقدر تلقى فيه البيع، تقدر ما تلقاش البيع. تيخصك دير ال manual research ديالك بطبيعة الحال. نفس ال plan مع culture ونفس ال plan مع النيتشات ديال ال awareness. culture غادي نبداو من التحت مثلا. okay، كنت بينت لكم واحد ال event اللي كاين في هذا الشهر، Hispanic وقيلا سميتو، ما عقلتش عليه. كاين هذا culture، كاين هذا. نزيدو نهبطو 17، طلع ليا هذا. so هذاك فينا هو؟ ما طلعش. نطلع نكتب Hispanic. so هي راه culture، راه يخص ما عرفتش ما يمكن ما كتبناهاش هي هذيك. المهم هذا هو اللي كان بان ليا انا فيه البيع، وبارطاجيت معكم داك ال design وكيفاش ديرو. بطبيعة الحال راه كاين الالاف هنا ديال الاعياد اللي غتسيرشي، غتلقى واحد ال niche اللي فيه البيع و competition قليله بطبيعة الحال. الا مشينا درنا هاد cultural، خصك تكتبها بحال هكا، هي طلعت لنا 82. بدا من التحت. الا بديتي مثلا بحال هكا تلقى هابط. شو شحال من كاين ديال سميتو Mexican Independence Day، هذا راه فيه البيع بزاف. غنسيرشيو شي على هذا. donc انا بيكيت هاد الجوج هادو. غنبدا ب Hispanic Heritage Month، غنمشي غنستعمل يا اما la barre search ديال امازون، يا اما غادي نمشي باش نختصر الوقت وما يكونش الفيديو طويل. الا عندك هيليوم كتمشي ل Black Box. Black Box كتكليكي عليها، كيعطيوك دير. طبيعة الحال الا ما عندكش Black Box راه تقدر تخدم باي، يعني تخدم manuel، تقلب في Amazon.com. المهم هنا راه ضروري كدير ال category اللي هي ال clothing. بغيت نعاود لكم من ال zéro باش يبان لكم les étapes، étape par étape كيفاش، واخا هادشي هذا راه بسيط وما خصوش يتعاود. so ها هي هنا، كتمشي كتكليكي على ال category ديال ال clothing، كتكليكي عليها كاملة حيت راه فيها بزاف. شا هي. so انا نكليكي على كلشي، غندير search باش نطول الفيديو. المهم راه باين ال plan، راه غطيح على شي بلانات وشي اعياد اللي فيهم البيع ديال بصح. مرونينها. اول حاجة غنبدا بها مثلا هي ال fulfillment، باش ما يطلعوليش ديال ال FBA وال FBM، نخليه امازون. واخا انا راه شي بعض المرات كنبقى نفلتري ال data كاملة ديال ال FBA وال FBM، حتى هي كنخدم بها. title keyword، هنا غنكتب مثلا Hispanic Heritage Month. نقدر نزيد حداها shirt، نقدر ما نزيدهاش. اصلا كندير ال search في هذيك ديال، نحيدوها كاع، كنديرو حنا ال search في ال clothing، ماشي مشكل. هنا باش تعطيني ال data مزيانه كنحاول ندير ال minimum في ال BSR. ندير ال minimum مثلا 200، واحد، جوج، ثلاثة، 200,000، يعني design يكون قل من 1 مليون ولا 2 مليون ولا. المهم بدا ب 1 مليون. واش كاين results؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. هنا ال listing age، فوقاش تحط داك ال design. نقدر نبدا باخر 3 شهور، ال max 3 شهور يكون ضارب داك ال design ويكون فيه قل من 1 مليون في ال BSR وبين 200,000، يعني BSR كيبيع ويلا تحط مؤخرا. so غندير apply filter، غنشوف واش يطلع ليا بزاف. ما طلع ليك والو بطبيعة الحال. هما راه كاينين ديزاينات 600، 300، 600 في ال BSR، 500، 700، 700، وهادو كاملين ديزاينات جداد. ومهم هادشي اللي كاين، هذا هو واقع اللي كنت وريتكم فيه 300 في ال BSR. هنا ال idea ديال هاد ال niche مثلا غنمشي نقلب عليه في amazon.com. اي خصني كيفاش ندير ال cross niche وال sub niche. انا قلت لكم ال niche ديالنا هو هذا. كدير search، كتقلب، بطبيعة الحال طلع لك فيه ال results راه 2000. هنا مهم هاد ال niche تقدر تخدم عليه الا كان عندك ال ads وتشري 10، تقدر تخدم عليه. Ideas اللي زوينين في 2000 في ال results. بطبيعة الحال ال niche ال général اللي هي Hispanic Heritage Month، هذا ال keyword هذا. انت هنا غتقلب على ال ideas اللي غتخدم بهم، بحال ال sunflower، دير ال cross niche مع هاد الورده هادي، راه حتى هي فيها البيع. يا اما دير ال cross niche مع شي حاجة اخرى، مع ال flag، يعني تخدموا بال flag، تخدموا مع هاد الشجرة هادي. المهم انت كل niche غتدخل تسيرشي فيه وتعمق فيه. باش ما نمشيوش بزاف، غنمشيو نشوفو حنا غير داكشي اللي كيبيع حاليا. طلع لي Happy National Heritage Month، هذا général مع ديك الشجره، تقدر تخدم هاد ال design. كان عندك ال ads راه في البلاصة غتطلع، دير شي حاجة زوينه. Happy National Hispanic Heritage Month، design simple. هاد الشجرة فيها هاد ال colors ديال الدول، تقدر تخدمها عاديه، tranquille. بطبيعة الحال غتشيكي copyright، trademark، وتطلق ال ads ديالك في des keywords ان شاء الله. هاد القضية ديال ال ads وداك الشيء بغيتو نديرو عليها شي فيديو بوحدو، كيفاش تلقى des keywords اللي زوينين اللي تطلق عليهم ال campaign الاولى. بطبيعة الحال اول campaign غتطلقها مورا ما دير ال ads ديالك هي ال auto campaign. مهمة ال auto campaign، اي خصك تكون خادم ال listing مزيان. راه طامة كبرى حاليا. صراحة الله ال members اللي معايا في ال community، by the way، راه مشكل كبير. واخا ما كيمشي بزاف كيبارطاجيو، mais اللي كيبارطاجي مع اش كنقول هاد الهضره، حيت البارح كان عندنا live وكنلقى مشاكل مازال كتعاود، نفس المشاكل. صراحة الله راه كنحاولوا نلقاو كيفاش نديروا الحل هذا ال plan. واش المشكل في سميتو، ما عرفتش صراحة الله فين كاين المشكل، حيت كلشي كيتشرح مزيان. ال design كيفاش تفكر، بطبيعة الحال خصك وقت، كل واحد وشحال كياخذ ليه باش يتعلم كيفاش يدير design زوين. نقولوا ال design شوية ال créativité ديال الواحد، listing راه ما كاينش créativité. يعني خصك تفهم ال design شنو فيه Happy Hispanic Heritage Month، غتمشي لل best sellers في هذا ال niche هذا، تشوف les keywords اللي خدامين به. دابا الناس كتمشي تخدم بال AI، كتلقى داير في ال title شرطه، بزاف ديال الروينات اللي كتلقاهم اللي ما خدامينش. وانت تير 10 وخصك des keywords اللي كيسيرشيو بهم ال clients اللي غيجيبوا لك ال sale. وإلا عندك هيليوم كتشوف des keywords اللي مثلا انت واحد داير design ديال ال groovy، ما دايرش ال groovy في ال title، هذا راه مشكل كبير. وانا مثلا ندخل داك ال niche، الى شي واحد بغى ال groovy راه يكتب ال groovy وكتلقى عنده search volume داك ال keyword اللي فيه ال groovy وما دايروش هو. يعني الا ما دايروش وطالق ال ads وباغي يترانكا في ال groovy، انت تجيب ال sale بال ads وغترانكا في ال groovy واني ما عندكش في ال listing ال keyword ديال ال groovy. so هذا مشكل كبير. يمكن طولت عليكم، باين ال plan. donc غتبقى تهبط بحال هكا. ال idea ديال ال design غنديرو عليها فيديو ان شاء الله بوحدو. غنشوفوا هاد Mexican Independence، وقيلا داز 16 سبتمبر. Oui، داز، راه شفت ديزاينات متراندين فيه، هذا داز. بطبيعة الحال راه هنا راه كيعطيوك حتى نمشي ال holidays. الا مشينا مثلا شي حاجة عندها علاقة بال animaux، هو راه كيعطيك ال calendar كاع، ال calendar فيه جميع. هنا 20 اشنو كاين؟ مثلا 27 fish. مثلا انا هي شحال كاين من نهار هاد ال fiche هذا؟ فوقاش كاين نهار 27. نقلبوا على هاد ال fiche هذا. بطبيعة الحال ال day تقدر تخدم design ديال ال fiche وتشوف ال niche ديال ال fiche شنو. ماشي بالضرورة تكتب fiche anime 3 day، يعني تقدر دير غير fiche وتشوف شنو يلا تحط في هاد ال niche هذا وكيتباع. الا قلبنا في امازون راه غادي يطلع لينا. نديرو غير fiche مثلا fishing shirt، اي حاجة عندها علاقة بال fishing تحطات هذه 3 شهور وال BSR ديالها بين 200,000 و 1 مليون فيه البيع. so ال niche ديال ال fishing راه كاين واحد day غادي يحتفلوا ب so هنا Bigfoot fishing، هما design ات كاملين، ها skeleton ال Halloween. so غير هاد ال niche ديال ال fishing مع الهالوين ها هو niche ناضي. كيفاش حنا لقينا هاد ال niche هذا؟ ويلا تحط، غنجي من هنا لقيت هاد ال niche صافي، ها هي skeleton fishing تعاودت جوج المرات. so هاد ال niche هذا فيه ما يدار. غنمشي في البلاصة ندير ال fishing مع الهالوين، مثلا fishing Halloween، ولا ندير مثلا Halloween fishing بحال ندير apply، غيطلعوا لي غير ال design ات ديال الهالوين مع ال fishing. وشو ها هما طلعوا هاد الربعه هادو. وهاد شو كي داير فيه 200، design زوين ناضي تقدر تخدمو. هداك راه بان ليا مكوبيه. هاد design خور فيه 700 في ال BSR. هاد ال niche هذا زوين، هاد ال niche هذا ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش داير بلانو، نديرو عليه شي. so plus 100، الله يبارك. فوقاش حط 7 جون الدراري، يا دي النيله. شو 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 اش هاد الزين، والله الا اش هاد الزين. ها انتم بطبيعة الحال هادشي كي copyright trademark، ما هاد التصويره ما خص يكون فيها copyright. انت غتخدمو بشي طريقه. مشينا مثلا skeleton بطبيعة الحال، شو ال design ندير عليه في شي فيديو كيفاش طيح عليك ال idea ديال انك دير design وتدخل في ال competition وطيح هذاك ال best seller، خصها بزاف ديال الهضره. نعطيكم اي خلاصه، skeleton fishing shirt، نسيرشي مثلا غير بال newest arrival، نشوف الناس اللي كيدخلوا دابا في هاد ال niche واش لقاوها هو مرانكي هنا ولقاو هاد ال niche هذا باش كيفكروا شنو كيجيهم لدماغهم. زائد انك تمشي تخدم ال other platform دير ها انت مع هذا كنا درناه في ال challenge الى عقلتو في ال 4th of July وجبناه still live. ها انت شو المشكل؟ ال design ديال ideogram ما بلانش دابا هذا. علاش انا ها هي ال American flag، ها هو هذا ماشي غير cross niche. شحال جامع من niche؟ هذا راه جامع skeleton fishing وجامع ال American flag وجامع الهالوين تا هو. يعني شو شحال من niche جامع؟ so ثلاثة هنا راه ال American flag، skeleton وال Halloween. هادو هما اللي غيخليوك تجيب ال sale، ماشي انك تخدم على happy Halloween ولا funny شي حاجة اللي broad. ها انت هاد اللعيبة هادي مع الكريسماس، هادو هما اللي عاد تحطو. ها هو هذا يلا تحط هذا دابا مشى كوبا الاخر. شنو دابا؟ واش هادي خدمة هادي دابا في نظركم؟ مشى شنو دار؟ ها هو هذا فيه plus 100. جا هاد صاحبنا هذا ما تلقى، واش نقول، تلقى عربي باين. ها انت شوف، تلقى الا ما كانش مغربي. ها انت جا copycat تيتسد ليه ال compte. شنو بغيتي دابا؟ هاد نكوبي ال design كيما هو ما بلانش. so هاد الدراري الا كنتو كتخدموا بحال هكا، 17 سبتمبر يعني حطوا غير هادي يومين. الا تفرجتي في هاد الفيديو ها سير محي هاد ال design bro، راه غيتسد لك ال compte. يعني راه حاليا راه كاينه حمله سدان، يبان لك هاد les caractères ردوا منهم البال. ها انت هذا يلا تحط design زوين واخا ما بلانش. هنا خصك دير ليا هاد اللعيبات هادو بلي راك في وسط الجرده، في وسط اللعيبات. وها انت يلا بدا كي هذا شي بيع هذا فوقاش تحط؟ 7 جون 2025، يا دي النيله. هانتوما كيبيع. الا بغيتو نديرو l'analyse لهادو، كيفاش نجبدو les keywords، كيفاش ندخلو معاهم، نتمنى تكون الامور واضحه، لقيتو niche ات، نكون جاوبت على هذا السؤال ديال الاعياد والمناسبات بمنافسه قليله. ها هي بطبيعة نشوف المنافسه، هذا راه غتكون فيه منافسه. skeleton fishing Halloween shirt، غنشوفوا واش كاينه شي منافسه. كنظن انها غتكون فيه ال competition، حيت الا درنا ال American flag ما غتكونش competition shirt. okay، انا غنتشيكي لك ال competition bro. shirt skeleton fishing Halloween shirt، نقدروا نزيدو حتى هي 6000. الا زدنا ال American flag. كنظن انها غادي تنقص، بطبيعة الحال غادي تنقص، يعني نقدر نكون ما كتبتهاش مزيانه. so ها هما طلعوا، ها هي 300، 313. غنمشي ناخذ ال keyword من هنا. فين هو داك ال design؟ فين هو داك ال design؟ so ال design هو، فين هو ال design؟ يا دي النيله، مشى ال design. بلا هاد الاعياد الاخرين، شو غير من شو هذا اللي ندانا، شتي شنو لقينا منه، زائد هاد ال Hispanic Heritage Month راه كاينين فيه بزاف ما يتقال. حيدت هذيك ال search ياك؟ حيدتها. so راه هذاك ال Hispanic Heritage Month فيه بزاف ما يدار، مثلا Patrick's Day، fish tank، كدا word، هاد rabies هذا مثلا، هاد ال rabies نقدر نقلب نفس القضيه، rabies نزيدهم مع هاد سميتو rabies day. نقلب انا غير على ال rabies، نزيدهم مع الهالوين ولا مع، المهم sub niche ال cross niche، تقدر دير ثلاثة د النيشات في دقه واحده. ها هو السميه، ها هو تلقى هذا evergreen كاع، هو تدخل تلقى competition قليله وغيتباع لك في هذاك في ال day ديال سميتو. هادو كيتسماو ال hybrid designs، هو اللي كيكون design evergreen وكيتباع لك في الوقيته ديال ال event. هاد ال hybrid designs احسن les designs اللي كنفضلهم شخصيا، مهمين بزاف. المهم طولت عليكم، هذا هو ال plan. الا بغيتو اكثر واكثر على بحال هاد الفيديوهات هادو، بطبيعة الحال هادشي كي copyright trademark، دخل تقلب على ال competition راه غتلقاها بطبيعة الحال قليله. وكيفاش كتقلب على ال competition؟ كتكتب داك ال keyword exact وتقدر كاع تمشي لل page الثالثة باش تشيك ال competition واش vrai. mais الا ما كانش عندك ال ads تقدر هذا تبيع فيه بلا سميتو. ها انتم هذا نقدروا كاع نديرو عليه شي challenge. المهم راه جاي واحد challenge في يوتيوب جديد، الا بغيتو يدار اي الوقت، الصراحة الله غير الوقت، حيت غادي ندير واحد ال plan غادي ياخذ ليا الوقت. غادي، المهم ملي تفكرت دابا غادي نقولها ان شاء الله، غادي نوفري للدراري اللي جويناو معايا ال community كاملين، اللي ماشي كاملين، الدراري اللي دازوا ال yearly راه كاينين تقريبا بزاف، المهم ماشي بزاف، ما علينا. المهم العرض راه غادي يبقى حتى الاول ديال الشهر، اشهار هذا كي جاكم زوين. المهم غادي نوفري ليهم واحد ال séance ديال 1 1 باش نحطوا الحروف على الورق ولا ما عرفت كيفاش يقولوا لها، نشوفوا استراتيجي ديال كل واحد. بطبيعة الحال الا كان باغي يبارطاجي ال account وكيفاش خدام، فين عنده المشكل، هكا نعرف كل واحد ونتراكي ال progress ديالو، حيت هو déjà واخد ال yearly، so تيخص يكون ضروري results. الا دار هو results راه انا غندير results وغيجيو العتارس من بعد. so ضروري خص يكون results، ما يمكنش ما تكونش results. زائد ال plan ان كنشوف شي وحدين كيتقدموا كاين progress، شي وحدين ما كاينش progress. نتمنى ان تقولوا لي الدراري ال community واش كتشوفوا progress، خصوصا الدراري اللي كانوا معايا في societies ومازالين حنا هنا غير واقفين هنا. التسجيل اللي بغى يدخل يدوز لل school، مازال حنا 90 واحد. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هاد 3 شهور اللي داز وكثر، وخليو لي في ال comment، ومرحبا بكم الشباب اللي بغى يجويني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.